tokko akka jiru. Geeffadhaa dubbii kana jala deema. Yaa warreen bultii yaaruu geessan kan amata 12 olii. Obboleessi keenya kun akka jiru. Umriin tiyyaa amata 20. Duuba an alaan jira. Fuudhaan jaarrachuu fedha. Duuba intala takkaan arkadhee akkamii jeeti warra keenya gaafannaan gurrumaan si dhagahuun feenuu ati gartee fuudha maqaa dhabu. Maaliif obboleessa kee kasirra guddaatuun fuune ati fuudha akkam dubbatta gaafa inni karaarraa si duraa maqe gaafa san fuudha maqaa dhabe. Obboleessi keenya akka jiru. Ani duuba hireetiyyaaf jecha qilleensaan keessa jiru wajjinis dafee fuudhuun kiyya na barbaachisa. Tana waan ta'eef jecha intala takka tagartee diin qabdu haala bareedduudha qabduun arkadhee warri keenya duuba hin fuutu jedhanii na dura dhaabbatanii yoon hin ka'e intala tana guduun faageeffadhee anummaan fuudhee ni kaaqee baladhee odoo isaan hayyamanaan godhi yoon fuudhe. Ani wanni rabbiin bakka tana naddallanuuf jirti. Kana keessatti wanni nin gartee aqillee nin ja'ama. Mee dubbii tanaan hedduu na rakkite. Fuudha seenuunis isaan firraa sodaachuuf na rakkite. Nin fuudha akkamittiin dhiisatti intalaan jaaladhu arkadhee yoon arraan tana isiin tun na dabarte takkasiidhaan arkadhu jechuudhaatu natti dhaga'ama. Yaa obboleessa keenya takkaahu ilma keenya. Yaa harakkina himatu haadha abbaa isaarra warreen fuula isaa dura dhaabbatanii ati nama xiqqaa akkamii fuuta obboleessi kee kasirra guddaatuun fuune ja'aniin. Yaa hagartee intala jaalatu arkatee halkanii guyyaa isiidhaaf hirriiba dhabee fuudhuu fedhu. Yaa obboleessi keenya wanni siin jennu. Ta duraati waa hunda dura wanni beekuu qabdu atii fi kabiraatilleen. الزواج سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في الخلق فوني وهم رب جن مرة خراجود إنما هي فودا جهف ديرا في الألهاتو فودا هو جنو بروانو قفامتي الدنيا أنتم بنين سميت الرخاسي هنگ أربات ونولين فون جرتو أكو مسام مخني خني لين خيو خرما بيرد أبا مليه مدان نقول النجر والروان كان موت النوك أبن بكم سك أبن نبيخا ربين أكيد بالقرآن سات خيزتي ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون جاء سورة الذاريات آية أفرتمي سقلي خيزتي وأشوفر ربين دوبك ستي وأول جرات تكأومي ربين كينج سبحانه وتعالى أكو مثلا آية برا خيزتي اللي كي ربين ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها سورة الروم آية دي ميتوكو خيستي وان قدنا قرتي ربي خنارتي إسن كالتي إسن قرص الرايو دليل بربادا تقفتي إفمتي أزديبي هذا لا أبو ما خيسا أبا خيسا آدم الرها وإسني أومي هيرا والفورون بلتين جارون اسمر إيقلمون والربين دنديتك أبو تايل منامات تغرف مراهيج أكو مسنقر تيفوني سنة أنبيوتاتي رسولتوتاتي ربين أكيج القرآن إسا خيستي سورة الرعد يوريتن آية صدمي سديتي خيستي ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية أكن أجي ربين الله أكبر أمة سنين دور الدبر خرب إرجتغن إسان اللين فود الرغن هيروم نجي هو هندروم نجي تو بجرهون اللين أكو مثلا نبين كنجلين فود خيستي نجينهم سديرا في الألاداس حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أديس خيستي نمد أيتني لالتن حديث سن أكم جنبين يا معشر الشباب يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج حديث خنا بخاري ومسلم وديس بخاري كم شني في جهة مشني لك آلالا مسلم كما في دب أفرك كيس لك آلالا يا أبا ليس خينيا
أتقرتي ورا ربين لا ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم جؤون كان خيسة إسان الراتك ورا ربين ورا النبي كنجلين عليه الصلاة والسلام يا معشر الشباب جو أتي إسان الراتك سيقلا أتي إسان الراتك دليل القرآنات في حديثات اللي أمو هذا في أبان كيس دور أبتشون برواهما سنقوني أتي شرع ربي دور أبتشو يا ربي وني أتي مرتي قوتتون انتاني نوتي والرآدان أولي بلو ججو سنمي ربي لردو وكم أكو مثلا أجج نبي خيني عليه الصلاة والسلام يا معشر الشباب جتشو خنا نبي ربي دور أبتشو سديسا أكو مثلا أمالي زنارت الموفي جينومسو قربا فودا جانين فودن قدام فودو مالي انت لا غيرتي هيرين رفتيف إلاك يترن كنينو قدون هيرون تملي جتشون أتي واني غانا مرة فودان قادي ما أركد دي فودون فلجتي إسانيف قودا قوتين جزاك الله خيرا ربي سرها جالتو أمو إفدو بنديبين ربي خيتين غرغار سفردو استخارات صلاتي انت لتنا خير يا ربي ناقودي جي فودا خيتي جرجري واني غرتي أتي فودا جيسين واني فود إفدن ديسين خوني هير ربين سينجو خنا خيس هجير أولشون إيجا إساني مريهتي طاعة ربي قلون طاعة رسولا قلون عاكيسن قلون أبدا إسان اللي دك إسان جام دوبا قودا قرد سافودا خيتي خنا رتي نما سوجين دابتو أدو شفت اللي نفي ورن كيسا فدنا هادو فدن هافني نما قرتي يو تهم تلو سبرا مولتو إساني قرقر سفدو هادو فني ولو ما قلتو نما تقول خالق أسي ملي إلما نما تقول راه اللي كان فتن فودو خيستي شريعة إسلام ما خيس قرآن في حديث التيس دليلي تكونجر هنگا قربان قدام فودو انت قربا دكها ان فودين جتشان همان تلجي دقون هيرمتو قدون همان قدون هيرمتو تكون ان كننو جتشون أنا متان خيا خندي قربان فود أجو قدان أدو جيرو دكان فودي انتلتي قدون أدو جيرتو تكو هيرين رفتي خني متى خيا الرأي قالي نتهي دادو إفدوبا ديبين ربين أمري شفاه سيها فيسو سنجن أمو وندامنو هذا أبا خيتي وندام توكيتشو مر أبا مر رئيس أرقم سيسي ربي خيسا صدادا والربين حرام قدن حلالي سنة والربين حلال قدن هنا رامي سنة والربين حرام قدن حلالي سنة جتش ربي تكون الرانفتنا ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون الكذب لا يفلحون ربنا كنجين دوبتنا بجج يا قبر الربي هذا في أبان كونوا عونا لابنكم المخيسا كرقالا وانك أبدنين الدنيا قباتنيس يو إسين الرادو وما إفدن دوي دعاين بيرا دابدا يو إندلتي إنسيني بربادو إسين بيرا جرات درا ديماتي المخيسن تهو ملسا إيسي ورسو الداري تاني ملچون كيسن أكا إنو خند ديكالان تهين برسيس أمو إني قرتي إفلويسي ناخن ناجئ بربادتشو لف دبرا دبتي مرقاقوتو قب واني تكلين تايسي إرفتون جو إسا وجين ديمون إسنيف كبجا ربي برات اللي أكو مسا ورسو الدا برات اللي إسنيف كبجا أمو المخيسن كيسة تجال لأوما الرخي إسن ديدو درد أبتشو دان كأيو قربان كوني فوني
عاداتين يتنملي جتني خنا يو خديم تنتاتا برو غافا قربان كن اسم دوبا فولي ميك كم جتن غافا قربان كن انت لا يوخين اسي فدي تكا الموجين رفي أبا قربان تركلات تهركفوتو مي أنغم تكا أبان دك انجي تندقيمو دوبا تنافجج ربي اسين أومي سدادا آدا بدو شريعة خيسن جر الرافقادا آدا ربي نجيبو تشوفاهو خبعين الرديمة ترب خرا ربي في رسول في لبدا ربي ندوبا أمري تكلي اسين هالافزو مجان كيسن كن هير أركتي فولون ودو بروغرتي قربان كيسن كن زينغو داي سنين جانين لقلبين ساج أبون وانين أولم لقلبين تيسن جابو دوبا تنافجج واني غرتي ربي اسيني خدانو ربي كرا حقا اسين هاجر سيسو خرا آداب الدو في باطل الرئيس ها فقيسو ورغرتي ilmoo fi xiqqaa fi guddaa fi diqqoo addan fillee rabbiin isin haa godhuu isiniin jedhe. Riqichi sunnaadhaa halammeeysaadhaa obbolowwan mee dhaggeeffadhaa jara fee mee dhaggeeffadhaa waan ajaa'ibaati.